علاجات للحسد والعين لكل برج. برج الحمل. إن سألت عن الأوجاع والأسقام فأنت تعاني من ألم في الأعضاء كلها وخفقان القلب، ويخشى عليك من النفس الحقودة التي تلازمك من كثير من الناس، وقد تنام في الفراش لمدة شهر وأيام طويلة، وخصوصاً ألم القدمين. أما معالجتها الإكثار من أكل التمر بمعدل 7 حبات على الريق، والأفضل أن يكون تمر العجوة إذا وجد لديك، أو حتى التمر العادي. لإبعاد السحر عنك كل تفاحة آخر الليل ولا تأكل شيئاً بعدها. يجب أن تمر من تحت شجرة التوت 3 مرات لفسخ العين عنك. إذا أحسست بآلام الساقين والقدمين اغلي الماء 7 غليات، وبعدها قلبه من إناء إلى إناء واشربه فتنزل بقوة في الساقين والقدمين، فيبعد عنك الحمى إذا تعرضت لها. أكثر من التسبيح والتهليل ليلاً وصباحاً، وأكثر من القراءات قبل الخروج من الدار. برج الثور. الكآبة ترافقك مدة طويلة، ولا سيما أنك منظور كثيراً ممن حولك، وقبل الزواج أنت محسود، وبعد الزواج تكون محسوداً أكثر، فأكثر من قراءة آية الكرسي على الأقل 7 مرات، ويمكنك أكل التمر 7 حبات على الريق، وقراءة الأدعية والأذكار. وإن سئلت عن العلل والأمراض فإن الأوجاع تختلط لكثرة ما تلقى من سهام، ويكون هذا من كثرة الحسد لا من أمراض عضوية، فتنهال عليك الهموم والغموم فتلزم الفراش لأيام. فإذا تحسنت حالك فما لك إلا القراءات والأدعية عند الصباح والمساء، فهي حصن منيع من كل سوء وضرر، وتكون مأمونا من كل حسد وسحر. وإن اشتدت عليك الحال فاستعمل ماء البحر في أيام الخميس والجمعة والسبت. برج الجوزاء. إن لذوي أهل العلم حسادا فاحذرهم. يخشى عليك من العين والحسد ولو كنت من الأبراج الهوائية، وأينما تنقلت معك، فأنت تجلبها بكرمك وتنتقل إلى الرأس، فتشعر بتعب في العينين وضجيج بالرأس، ولا تصح إلا عندما يرقيك أحد. وأيضا العين تسبب لك قلقا ليلا وعصبية غريبة، فما عليك إلا الاستحمام بماء البحر في أيام الخميس والجمعة والسبت. وفي حال تعرضت للسحر فإن هذا يخلصك منه أيضا، لأن عنبر الحيتان موجودة في البحار أيضا وليس الأملاح فحسب، فيبعد عنك السحر والحسد. وأكثر القراءات قبل الخروج من الدار والتسابيح والأدعية والتهاليل ليلا وصباحا، وهكذا قد تحمي نفسك من كل العيون والحساد. برج السرطان. إذا أردت القيام بأي شيء وأردت إنجاحه فعليك الكتمان لكي يتم كل شيء على أحسن ما يرام. وأكثر ما يحمل إليك العين هو التكلم عن أشيائك، فأنت منظور. ومن الأمراض التي تصيبك بشدة هي في الفؤاد، وضعف في اللسان، ووهن في العظام، من عين تتمنى لك الأحزان. ولكن لا تخف، فإن العافية تقول لك الفوز. وإذا أردت الأمان فعليك قراءة القراءات وذكر الأذكار في الليل والنهار، ويمكنك استعمال ماء البحار أو الملح الخشن من وقت إلى آخر، والدعاء عند نزول الغيث، وشرب ماء المطر، فجميعها تشفي الأبدان مما تتعرض له من أوجاع من خلال العيون والحساد. وعند خروجك من البيت أكثر من الأذكار والأدعية مهما كان من الأوقات، وتبخر بطيب العود. برج الأسد. حسادك كثيرون في الداخل أكثر من الخارج، وبسبب الحسد تخسر كثيرا من الأمور التي ترى فيها العز، ولو أنك ناري وتحرق الأسحار، لكن العين سباقة، والحسد يرمي الأسد وأعداءك في البر والبحر. وأكثر ما يتأثر فيك الرأس والقدمين والمعدة والأطراف، وتنقلب حالك في النوم من حال إلى حال. وعليك بالتجنب من هذا بكثرة ذكر الأذكار والقراءات، لأنها المنجيات من العين والحسد، والإكثار من أكل الهندبة عند الليل، فبه لا يدخل السحر البدن. ويمكن سكب الرصاص 3 أيام على الرأس في وعاء ماء،
ووضع الرصاص في 3 علب، ورميها على 3 علب، ورميها على 3 مفارق، وهكذا تتخلص نهائياً من الحساد. برج العذراء: ذكاؤك قد يلفت الأنظار، وهذا ما قد يحسدونك عليها أو على أحد أولادك، فأكثر ما تصيبك العين وتشعر من بعدها بالأسقام والأوجاع في الرقبة والأكتاف والظهر والركبة، وهذا لكثرة تنقلاتك. وبعضكم قد يصاب بتشنجات وضيق في التنفس، وهذا لكثرة الحسد والعيون المسلطة عليك. فعليك بكثرة القراءات صباحاً ومساءً وقبل الخروج من البيت. إذا شعرت بهذه الأوجاع، اشرب ماء المطر أو ماء زمزم بعد القراءة وبعد الأدعية، وكل من العسل على الريق معلقة صغيرة، فقد تتخلص من هذا. وأهم ما تقوم به هو الصدقة عنك وعن أهل بيتك وأولادك، فلا ينزل البلاء عليك، لأن الصدقة تبعد البلاء. كما يمكنك أكل 7 حبات من التمر على الريق لمدة 7 أيام من كل شهر، فلا يقرب منك الحسد ولا السحر أيضاً. برج الميزان: هوائي، أنت منظور وبكثرة، لأن العيون تلاحقك في الداخل والخارج، وخصوصاً إذا كنت في بلاد الصحراء وأراضيك هناك، فقد تتعرض للحسد بكثرة. لذلك عليك تجنب هذه العيون، لأنها تؤثر عليك بآلام في الظهر، في العمود الفقري والأكتاف والأرداف، وخصوصاً الجانب الأيسر، فتشعر بتنميل في أطراف الأصابع. ولكي تبعد هذه الأمور عنك، أكثر من أكل الهندباء عند الليل لإبعاد الحسد والسحر عنك. ولإبعاد العين أيضاً، يحتمل أن تتبخر بالعود الطيب قبل الخروج من الدار، وأن تكثر من القراءات، لأنها المنجيات من الحسد. استعمل بخور لبان الذكر لطرد العين والحسد من دارك. كتم على أسرارك، هذا أهم شيء أيها الميزان، فتخفف عنك العين. برج العقرب: يظهر لك أيها العقرب في الحساب بأنه يأتيك دائما الصداع دون سبب ولا علة، وأن أمراضا تصيبك فجأة دون علامة أو أثر، فالزم دائما قراءة القراءات عند الصباح والمساء، فإنها تحصنك من كل سوء وشر وبلاء. كما أن النميمة من قوم يرمونك بسوء الأفعال وفحش الكلام، وليس لهم حديث عنك إلا ما يجلب لك الهم والغم بالغيبة والبهتان، وأنت ممن يقولون مظلوم بريء. وفي نهاية المطاف يكون لك الظفر والأمان بكثرة الأدعية عند الفجر والغروب وهبوب الرياح ونزول الغيث. وعند الليل عليك بأكل التفاح، فيسحب منك السحر والسم في حال تعرضت له. وبخر بيتك باللبان الذكر وبالعود الطيب. بخر ثيابك عند خروجك من البيت، فتبتعد عنك كل الأعين والحساد والنمامين. وإذا أصابتك الآلام والإرهاق من الرأس إلى القدمين، فاغتسل بالماء الخشن، فإنها تخلصك من كل هذه الأعراض. برج القوس: تظهر عليه هموم وغموم من كثرة العيون، ويدخل في كآبة، وتنقض على قلبه انقضاض الأكلة على القصع، حتى تختلط عليه الآلام لكثرة ما يلاقي من سهام، ويكون ذلك بسبب نفوس حاقدة مملوءة غلاً وبهتاناً وقلوب قاسية خلت من العطف، ويرمونه بنظرة فيلازم الفراش لأيام عديدة يعاني فيها من الأوجاع، والهم على قلبه كالجبال، ولا يهدأ له بال، وينتقل من حال إلى حال. وإذا أراد التخلص من هذه الأوجاع وهذه الحالات، فما عليه إلا أكل التمر من وقت إلى آخر لمدة 7 أيام على الريق، بمعدل 7 حبات على الأقل من كل شهر مرة 7 أيام متتالية، وذكر الأذكار والقراءات، لأن مولود القوس هو الأكثر تأثراً بالعين لجماله وجمال ما يملك من أشياء. عليه الاستحمام بالملح الخشن من وقت لآخر، فيذهب عنه الهم والغم والثقل الذي على جسمه. كذلك عليه دفع صدقة في كل يوم ولو بفلس واحد، فتتحسن عنده الحال، وينتهي من كل ذلك الهم، فيعيش في رغد وهناء. برج الجدي: كثيرا ما تتعرض إلى نفث من أنفاس حاقدة تنظر إليك، وتترقب كل ما حولك من جاه ومال، ويخشى عليك من نفث من الجان،
وخصوصاً في الأماكن المظلمة أيضاً، فإذا دخلتها فأكثر من الأذكار والقراءات، وخصوصاً إذا كانت الليلة كالحة سوداء والهلال فيها في نقصان، فتكون أولها سعيداً مسروراً وآخرها حزيناً مهموماً. واحذر من قول ما لديك لأي كان، فتجثم عليك الأوجاع والآلام من الرأس إلى الأقدام. لذا اعمد دائماً على قراءة القراءات والأذكار على وعاء ماء، وإذا توافر ماء زمزم فهذا أفضل، واشرب منه كل يوم عند المساء إلى تمام 7 أيام. وفي اليوم الآخر امسح بباقي الماء جميع الأعضاء فإنك تشفى. برج الدلو: يخشى عليك من العين والحسد وأنت في لهو ولعب وسرور، ويخشى عليك من شراب تشربه من شخص فيضرب لك الأمعاء ويشتعل بك الألم كالنيران في البطن وبالقولون، ولا تعرف الليل من النهار. لذلك عليك الانتباه لكل ما تشرب وتأكل، وقبل الأكل والشراب عليك بذكر الأذكار والقراءات كي لا يصيبك أي نوع من السحر والسم. ويمكنك أكل الهندباء عند آخر الليل من وقت إلى آخر في حال تعرضت لذلك، فلا تقرب منك الأوجاع، أو تناول التفاح آخر الليل. وعند الصباح ادعو للخير والرزق والتوفيق وإبعاد الحسد والعين عنك. برج الحوت: الحسد عندك كثير إذا نظر إليك زحل، فإن العين تصيبك، ويخشى عليك من أصحاب النفوس السيئة الذين يبطلون لك الأعمال ويسدون عليك أبواب السعد والأرزاق، وتجثم على قلبك الحيرة والغم، وبعدها تتواصل عليك الأحزان والأمراض. أما العلل والأوجاع التي تشعر بها في حياتك فهي آلام في الرجلين والركبة، ويثقل عليك السير فيعكر صفو حياتك، وترقد عليك الهموم كالجبال، فيقل فيك ميزان البرودة ويرتفع فيك ميزان الحار، فيورث لك الأوجاع الثقيلة، وهذا خليط الأكل. فعليك أن تجعل الأكل دواء وليس داء. أولاً الخبيزة، فهي جيدة وتداوي الجسم من الأوجاع، وأكل الهندباء عند الليل يساعدك على التخلص من أي أسحار أو حسد يصيب الجسم. يناسبك شرب ماء المطر وذكر الأذكار وكثرة الأدعية عند الدخول والخروج من البيت. ماء البحر هو بحارك، فلا تنسى أن تستعمله أيام الخميس والجمعة والسبت من فترة إلى فترة.